اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنفكركم باخر حاله هنا ونتناقش مع بعضينا في الاجابه بتاعتها. كانت حاله عيان عنده فلو وبدا يظهر عليه كمان اعراض اريثيما كده في الجلد بالشكل ده، وكان expanding lesion، وبعد شويه few weeks بدا الليجن ده يسبريد all over the body، وخلال months بدأ يديفلوب arthritis neurological manifestations زي ما احنا شايفين كده دي و after that اخدنا له الاي سي جي طلع بالشكل ده. وكان عندنا 3 اسئله رئيسيه اللي هي الدياجنوزس المبدئي بتاعنا ايه، واهم انفستيجيشن نعملها، واهم لاين لعلاج ايه هؤلاء العيانين. شوفوا هنا اهوت الحاله دي عشان نبقى واضحين فيها. دي كانت حاله بالنسبه للدياجنوزس ايه، حاجه اسمها لايم ديزيز. ده ديزيز كانوا فاكرين انه سبايروكيت، وبعد كده دلوقتي بيعتبروه بكتيريا بتنتقل بالتكس. الاورجانيزم بتاعه اسمه بوريليا بورجدر فراي، والاورجانيزم ده بيعمل اعراض الحقيقه مش سهله. يعني بتبدا بالليجن اللي احنا شايفينه ده expanding erythematous lesion وclearing center احيانا يتشاف، ده اسمها اريثيما ميجرانس. ليه؟ لانها بتميجريت بعد كده شايفين لكام حته ايه في البودي ايه افكتد. الحاجه الثانيه المشهوره مع اللايم ديزيز ان في اعراض بيبدا يسبريد بعد خلال شهر لو ما تشخص لكذا حته في البودي، يعمل ارثرايتس كرياكشن منه، ويبدا ياثر على النيرفس سيستم ان ديفرنت فورمز، يجي له ديفرنت نيورولوجيكال مانيفستيشنز تظهر. انا جايب لكم هنا حاله 7 نيرف ايه بولسي فيشيال بولسي. والاي سي جي بتاعه الحقيقه مهم جدا لان مشهور قوي ان اللايم ديزيز لما يديسيمينيت يضرب في القلب كمان او ياثر على القلب ويعمل مايوكاردايتس بيريكاردايتس وهارت بلوكس مشهوره ايه معاه. هنا دي كانت حاله ايه تيبيكال ايه بتاعه ايه هارت بلوك. انا هرجع ايه اكبرها شويه عشان نشوفها. لو تشوفوا هنا البي ويفز الريت بتاعها ايه ماشي مختلف تماما عن الكيو ار اس كومبلكس. يعني ادي الكيو ار اس كومبلكسز الريت بطيء جدا، ده فنتريكولار اسكيب ريت، والبي ويفز ماشيه اندبندنتلي لوحدها بريت مختلف. هو ده اللي يشخص ايه الايه الهارت ايه بلوك. البي ويفز ماشيه لوحدها في سكه، والايه كومبليت ايه في ديسوشيشن. فاللايم ديزيز من الحاجات اللي بيعملها غير الارثرايتس والنيورولوجيكال مانيفستيشنز ياثر على القلب، ومن اشهر الحاجات في الاي سي جي يو نيفر ميس ات، يعني اللي هي وجود ايه في ديسوشيشن او ايه هارت بلوكس ايه بتحصل معاه. فهذا المرض او اللايم ديزيز اللي هو شفنا اريثيما ميجرانس بتسبريد بالمنظر ده وكليرنج سنتر واكسباندنج followed in 1 month بكمان غير الاكسبانشن او السبريد يحصل arthritis neurological manifestations وهارت بلوكس وابنورمال اي سي جيز. العيان ده if it's not diagnosed بيقعد مدد لحد ما يدخل في ستيج 3، مشكله كبيره جدا. يعني حياته بتتاثر تماما لحد بايه ما يتشخص صح. فمهم جدا ان احنا the earlier the better، يعني خير التشخيص عاجله. هنا هنشخص في المرحله دي يبقى انقذنا العيان ده الحقيقه تماما. هنتاخر شويه يعني ممكن تمشي الحال، لكن اذا اتاخرنا قوي يعني هو ستيل تريتابل، بس هيكون العيان عانى جامد جدا جدا جدا. فوجود الفلو إلنس مع الاريثيما ميجرانس بالمنظر ده والكليرنج سنتر ده تيبيكال مع السبريد بتاعه الارثرايتس النيورولوجيكال مانيفستيشنز بعد شهر والابنورمال اي سي جي كمان او اي كي جي. كل دي تمشي مع اللايم ديزيز اللي هو بيجي بالتكس من خلال ايه الاورجانيزم البكتيريا اللي هي ايه بوريليا ايه بورجدر فراي. اللي هنا اهوت الحاجه اللي انا عايز اقولها ايه، ان هذا المرض مهم جدا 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 الهيستوري تيكينج في الحاله. ليه؟ هوريكم اهميته هنا. المرض ده مشهور قوي في نورث امريكا،
في اماكن معينه. فيجي العيان يجي لك او يجي لحضرتك العياده يقول لك انا كنت بزور اخويا في امريكا وجيت، خلاص هو راجع الميدل ايست مثلا. او لو الدكتور اللي بيتابعني دلوقتي في امريكا هنا يقول لك انا من هنا على طول. فالفكره ان احنا نعرف ان هو في اماكن معينه في امريكا، ولكن الاعراض بتاعته كل ما ندركها ايرلي فلو مع الاريثيما دهيت ما تتعداش، وبعد كده يبدا يديفلوب الحاجات دي وهارت بلوك والفيشيال بولسي وارثرايتس دي لازم افكر والحق العيان ده. الحقه بايه بقى؟ يبقى انا عندي هنا التشخيص كان الايه؟ اللايم ديزيز. اهم اختبارات له السيرولوجيكال تيستس، يعني زي إلايزا انزيم لينكد اميونوسوربنت اساي فولود باي ويسترن بلود تيست، وده اهم شيء في تشخيصه. يعني مش بدور على الاورجانيزم بالطريقه التقليديه، لا، بسيرولوجيكال تيستس. مش هروح ادور اشوفه يعني لانه صغير جدا. سيرولوجيكال تيست احسن حاجه. العلاج الرئيسي بتاع الحالات دي انتي بايوتكس. الانتي بايوتكس هي بتاع كيوراتيف له، يعني هي الشيء الرهيب ان ده احنا شايفين حاله متبهدله من فلو وسكين ليجن فولود باي ارثرايتس ونيورولوجيكال مانيفستيشنز وهارت بلوكس، كل ده ممكن يتعالج معظمه بالبروبر يوز اوف انتي بايوتكس. الانتي بايوتكس متنوعه كثيره في علاجه. يعني ايه اللي من احسن ما يمكن؟ ايه؟ الدوكسيسايكلين، الريثرومايسين ممكن ينفع، السيفالوسبورينز ممكن بعضها، الاموكسيسيلين. فهو الدوكسيسايكلين له ادفانتج شويه الحقيقه في علاج هذا المرض، ولذا كثير بيفضلوه. ولكن الفكره العامه ان انا الحق واشخص صح ان دي حاله لايم ديزيز، اعمل له سيرولوجيكال تيست وادي له انتي بايوتكس. ات كان اند الديساستر اللي حاصله قدامنا دي كلها. احب افكركم اخيرا بان هو بردك ان عندنا دلوقتي في midlearn.us يعني التوبكس بتاعتنا متنظمه بطريقه احلى. بتشوفوا نفس اليوتيوب، هي فيور ليها بس متنظمه احسن. والبي دي اف فايلز ممكن نقدر اكسس واللي عاوز يقتنيها يقدر من داخل midlearn.us، وهعمل لكم اللينك في البوكس اللي تحت الفيديو. وبذكركم اللي عاوز يجي له الاسئله والاجوبه والسي ام اي بتاعتنا ما يكفيش ابدا كلمه سبسكرايب. فالناس بتدوس سبسكرايب وفاهمه ان هو مشترك. لا، انت مشترك بس في حاجه واحده، وحضرتك مشتركه انك انت تكتبي او تكتب تعليق بس. سبسكرايب دي ما تعملش اكتر من كده. اللي عاوز يجي له الفيديوهات الجديده كل ما ننزل، وبننزل ان شاء الله بمعدل عالي قوي الفتره الجايه في موضوعات مهمه، لازم يدوس الجرس ده. وبعد ما يكليك هيظهر له 3 اوبشنز، اول او بيرسوناليزد او نون. يختار اول دي اللي هي فيها البلاك بيل دي وحوالي الشرطتين. لو البيل عندك او اللي عندك الجرس ده مش مالوش لونه مش اسود وحواليه الشرطتين، يبقى النوتيفيكيشنز مش شغاله، وانا هحط فيديوهات مش هتوصل لكم. اللي بتوصل بس للي دايس كلمه سبسكرايبد وجنبها ده متداس ومختار الاسود اللي هو فيه الشرطتين دول. هو ده الواي الوحيده اللي هو الناس المشتركه، وهم الحمد لله يعني نسبه معقوله جدا فوق 80% مشتركين في القناه، ولكن لا يصل لهم ال 80 معظم النوتيفيكيشن، لان لازم يدوسوا بعد تبقى جراي ودي بلاك وفيها الشرطتين. وهحط لكم اللينك بتاع البي دي افس تحت في البوكس اللي تحت كاميرا هنا. الحاله دي اتمنى تراجعوها كويس لان حاله مهمه وفيها انقاذ لبني ادم وحياته، مش عمليه مش بسيطه. فبصوا عليها كويس، والى لقاء مع موضوعات اخرى جديده باذن الله. شكرا جزيلا. باي.